أعرب أهالي وعائلاتي وعشائر الأردنيين المتهمين بالإساءة إلى الكويت اليوم عن الاعتذار الشديد إلى الكويت قيادة وشعبا عما بدر من أبنائهم في مباراة كرة القدم بين البلدين في أكتوبر الماضي. جاء ذلك خلال زيارة قام بها وفد الأهالي والعشائر برئاسة مستشار العاهل الأردني لشؤون العشائر سعد السرور، بالإضافة إلى عدد من النواب الحاليين والسابقين في البرلمان الأردني، إلى سفارة دولة الكويت لدى الأردن لقبول طلب برفع كتاب اعتذار رسمي موجه لمقام سمو أمير البلاد الشيخ صباح لأحمد الجابر الصباح حفظه الله ورعاه ولكل أبناء الشعب الكويتي. اعتزازا بالعلاقات الثنائية بين البلدين الشقيقين وتأكيدا على الأخوة الراسخة، قامت فعاليات رسمية وشعبية وشيوخ ووجهاء من جميع محافظات المملكة على رأسهم مستشار العاهل الأردني بزيارة لمقر سفارة دولة الكويت لدى الأردن لتقديم الاعتذار للكويت عما بدر من ثلة قليلة كانت قد أساءت للكويت داخل المدرجات الرياضية، حيث قام الوفد بتقديم الاعتذار للكويت أميرا وحكومة وشعبا. هذا الجمع سفارتكم وببيتكم العامر، نرجو الله أن دائما يكون ملتقى الخير وملتقى المحبة والمودة، ليقدموا اعتذارهم الشديد من خلال سعادتك سعادة السفير إلى سمو الأمير وإلى كافة أبناء الشعب الكويتي، من سمع ومن لم يسمع في هذا الكلام بأن ما صدر لا يمثل الأردنيين. العلاقة الأردنية الكويتية لا تضير هذه الشعارات أو الهتافات التي صدرت من نفر من أبناء الأردن. العلاقات الأردنية الكويتية أكبر من أن تتأثر بمثل هذا الموقف ولا بغيره من المواقف، لأن علاقتنا تاريخية استراتيجية تقوم على المحبة والمودة وتقوم على الاحترام المتبادل. ودية عند الكريم الاعتذار، وقد قبلتم اعتذارنا وهذا من طيب أصلكم. الكويت يا أخوان أهل شهامة وكرامة. ثقوا بالله يا أخوان أنكم أنتم اليوم في سفارة أمير الإنسانية سيدي حضرة صاحب السمو، وبهذه العاصمة الهاشمية التي لها كل تقدير، وهذه العلاقات الطيبة التي تربط بين الكويت والأردن، لا نقبل ولا يقبل مقام سيدي حضرة صاحب السمو ولا الشعب الكويتي أن يتأذى أي مواطن أردني من وراء الكويت، لا نقبلها. فنحن نحب هذا الشعب ونعرف جيدا محبتنا أيضا عند هذا الشعب، وثقوا بالله أنا سأنقل هذه الرسالة وهذا الاعتذار وسأنقله إن شاء الله إلى المقام السامي، ولكن أنا أيضا لدي توجيهات سامية بأنه ما يريده أو التوجيهات أيضا الملكية، فأهلا وسهلا ونحن لا نرد أي توجيهات ملكية. لتلفزيون دولة الكويت غيث الرقاد عمان.